من نطق من لساني. مرحبا من هاجس لدك جانب الجزيلة، كنت من ممدات الشعر نطق من لساني. في قدوم الشيخ بن غنى مترخص مستحيل، والله اني لم تحك يا شيخ نامر والسناني. شيخ ذك شيخ الشداد وطيب والموقف دليل، يوم جونا تركبي رحان راح الدم حالي، يوم جونا تركبي رحان راح الدم حالي. يا محمد يا طليق الوجه واليمنى طويل، سبن اللي نفتخر بمع طويلين اليماني. يا الامير زيارتك تشريف ولنا فضيلة، في محلة القروف الليل وهم سدوك ياني. يا ولد من سطوته تبرك خليل من خليلة، والجموع اللي يعاهدها تبشر بالاماني. انت سبن للقبيلة وانت هم يدبيلة، لا تناخى وعد زوجتك تكم وميت العناني، لا تناخى وعد زوجتك تكم وميت العناني. انت زي زوم الوفا والطيب شيال الثقيلة، يا صلاتي دي قبيلة فيكم المدح حداني. يا ولد سلطان فيك المدح ما نخلي سبيله، ما تجيك من البيوت الا جزيلة المعاني. يا وريث المجد منك المجد وانت تدميله، والله انك تضمن العليا ولد فيها ضماني، والله انك تضمن العليا ولد فيها ضماني. ناصر اللي نفتخر براعي اليمن الطليلة، شيخ واسح المعروف على راس البياني. جده اللي لا تقدم بالعلم يسلم دخيله، وكبده يوم الرخاء ما تشفي قروب الحزاني. انتم اهل الماقف الغصاب والشيوخ الكبيلة، من قديم الوقت ما هي توهات الزمان. يشهد التاريخ لا الافعال والاسم المهينة، الفعول اللي عليها شاهد قصي وداني، الفعول اللي عليها شاهد قصي وداني. يا شيوخ مجدهم مرفوع في راس الطويلة، اتفاخر والفخر بكم على الوجه البياني. والله ان فزعاتكم تشفى بها كبد الغليلة، يا رفيعنا المقام ويا عريبنا المجاني. والبقوم اللي تلوم اسم المواقف الجليلة، عادت اسهم البنايا يومها زرق وطعاني، يومها ضرب الرصاص ويومها قدح الفتيلة. نذكر نتراك يوم الروس مثل الديدحاني، نذكر نتراك يوم الروس مثل الديدحاني، نذكر نتراك يوم الروس مثل الديدحاني. هذا الشيء تكلم يا ابو فك الله. تفضل ابو عصام. هذا يا الله يحييك حياة السيد. تفضل يا ابو عصام. محمد بن سلطان ابو غنام محبه منه موده منه، كرمكم بواجب وكرمكم بهدايا رمزيه من عنده، يما ذكرى ما تنسى منكم. نعم هذه واحده. ثاني شيء الشيخ محمد بن غنام غني عن التعريف، اما بالنسبه لي انا شخصيه مع الشيخ محمد، والله اني احب الرجل، والله اني احب الرجل حاضر وغايب، والله اني اجله، والله اني اوقره، والله اني لا اموت وانا احترمه واقدره، هو ابناء والغنام كله. الله يكرمك يا ابو عساف، انتم السامعين كلكم غاليين، ولا انا فيهم حقهم ابدا، الغنام كلهم هم شيوخنا وهم روسنا وهم ربعنا وكل القوم ربعنا، لكن الغنام لهم شيء خاص. يستاهلون فخر بنا ومرارة وتفخر بنا والله وجهك يا ابو زهد. اقول بنمدحك اليوم ودوم وانتم مرارة. الله يكرمك جزاك الله خير. دقيقة بس خليني اعطي ابو محمد بشته. هذا طال عمرك لك يا ابو محمد. الله يبارك في فزعك الحياة ان شاء الله. الله يسعد الخير. هات ابو شهر. الله يسعد الخير. انا اسوي بس سلام سلطان سلام. من يقول الشيبان لم الله يكرمك سلام طال عمرك. الله يهديك. هات البشت الثاني وينه الربع ظاهر الشيبان. لا ما عليه اللي ما يقدر. لا هات هات الشيبان. اصبر لحظه دورنا. انتم تستاهلون كل خير. الله يرضى عليكم. يطول اعماركم ان شاء الله. جزاك خيرك ان شاء الله وجزاك الخير. لكن ما تنسون ان شاء الله. والله ان كل واحد منكم له حق عطيه، لكن اعذرونا. والله اعذرونا. والله كل واحد منكم له تقدير ومعذره.
سلطان انتم معكم نكس ابو الغنام يا باية رامز عطا والله انتم خير من غير عطاياهم يساهم في محبتكم كلها محبة احبكم عند والديكم والله انا احبكم قبل ربعكم وبني عمكم وحنا نتفاخر والله طيبكم من هاجس لدك جانب الجزيلة قلتها من مبردات الشعر نطق من لساني مرحبا من هاجس لدك جانب الجزيلة قلتها من مبردات الشعر نطق من لساني